اسمعني يا رفيقي الشهيد، يلي تركتنا بكير، نفس الغلطة عم نعيد، واللي صار رجع يصير. رجعنا نمشي نفس الدرب وعم نفتش عم شي، كأنه كل سنين الحرب ما تعلمنا منها شي. وتلاتين سنة من الزل بيظهر ما بتكفينا، رجع لحقت فينا حل ورجعوا يلعبوا فينا. والشباب بعدها بتفل وعم نسمع صوت الأنابل، ورجع الكل يسب الكل ونخلط الحابل بالنابل. ومشيت لغة التجريح والبلد ما شفيو جراحه، قولك رح تخدنا الريح ما بيكفوا اللي راحوا. سبق وشربنا من الكاس وبكينا على المقابر، ما اشتقنا على خطوط التماس ولا اشتقنا على المعابر. قلن حش يضحكوا على الناس اللي بيحكوا على المنابر. يا ريت فيك تزورن يوم مش عم يسمعوا مني، فيقن انت من النوم ببلد مثل الجنة. قلن يا بشر اوعى ترجعوا لهيك الايام، صار لازم بقى نوعى ببلد بيلبق له السلام. ما حدا منا سئلان وعوطن وخايف، كل واحد فاتح دكان ليتاجر بالطوايف. يا عالم كل الأديان بتدعي لنكون محبين، نحنا منكره الإنسان ومنحط الحجي بالدين. قلوبنا صارت من حديد وما تعلمنا من الماضي، خايف يا رفيق الشهيد تكون رحت عالفاضي. بنتك صارت صبية، صار عمرها فوق العشرين، وعم تسأل وينو بيي وبيي استشهد كرمال مين. قلتلها بيك بدمه دفع حق الحرية، القضية كانت همه واستشهد للقضية. قالت أي حرية وشو بدي بالقضية، مبارح بحفلة تخرجت وما كان بالحفلة بيي. قلن يوعوا من جديد وما يرجعوا للماضي، حتى يرفيق الشهيد ما تكون رحت عالفاضي. ليش ضحكات الأطفال عنا الخوف بيخطفها، بلدي يا أحلى وردي الكل بده يقطفها.